السلام عليكم كبيدات، لاباس عليكم؟ بخير، عواشر مباركه، بالصحة والعافية وطول العمر. حنا غادي نعيدو غدا ان شاء الله، نتوما الخميس وحنايا الاربعاء. كنت لقيت واحد التساؤلات ديال واحد البنت منين صابت الحرشه. قالت لي مي اختي، الخميره ديال الحلوة عييت ما نقلب عليها، عييت ما نقلب عليها، منين خديتيها؟ انا اختي غنوريكم منين خديتها. وكاين des commentaires تيقولوا لي يسرا ضفار ضفار ضفار، كتعجبني بالضفار، كتعيفي، كديري، كتفعلي، كتاكي. اختي راه كاينه اللي كتحك بلايص اخرين وكتجي تعجب، نتوما ما كتشوفوها الكواليس. مالنا غاد ضفاري نقيين اختي، ما فيهم حتى شي حاجه، وكما داتو العبشه كياكلوا ولادها. المهم، بالنسبة للبنات ديال لندن، انا كاينه في كريكلوود، هانتوما شوفوا. انا غنوريك اختي ملي غتاخدي الخميره الحلوة وتاخدي كنور وتاخدي كلشي. هذا هو كريكلوود، شوفي انتي، ها ماكدو، كاين ليها واحد المحل سميتو الرحمة ديال واحد الزيري كيبيع كلشي. انا غنديكم معايا. ها الخميره، ها la bonne، شنو عنده ثاني؟ عنده بزاف ديال الحوايج مغربيه، بحال لويزا سلطان، ها اتاي واعره. الواعره هي هاواي، نتوما البنات شوفوا هاواي، شوفوا شوفوا هاواي، كلشي عنده، كاع اللي تبغى تلقاي عنده. حامض مرقد، فالبنات الحامض مرقد، الهريسه، كلشي عنده، كلشي كلشي. نعم ماما، كلشي عنده البنات، عنده كسكس ومكسكس، عنده زيت العود، عنده الإقامة، كلشي عنده. أي حاجة تبغي أختي تلقايها عنده. عنده La Vache qui rit، عنده الزوات، هانتوما زيتون كحل، زيتون احمر، زيتون مشرمل، ولكن كلشي اختي على هاواي. ها الخل المغربي، هاك نور ديال البقري، ديال الحوت، ديال الدجاج، ديال الزعفران، ديال دمر، ديال الحور داما، طواجن قصريه، كلشي كلشي اللي بغيتي تلقايه هنايا. الكبيدات ديالي، تقديت، ساليت وعيت. شحال الساعة دابا؟ 7. باقا ما تغديت ما والو. في الطريق ديالي للدار جيت ناخد سميتو كريب. المهم غنقعد قلبي شوية لانني vraiment سخفت. من بعد نمشي للدار نوريكم هداك الشيء اللي شريت. يا بصراحة ما كاين عيد وصافي. الدار يكونوا معايا شي دراري مغاربة ولا الدرب لهيها، غيجيو معايا، غيعيدوا معايا زعما. ايوا دابا كنشوفوا حالتي كي دايرة مخليه عشتي. المهم الكبيدات، هذا ما كان، تمشي للدار نوريكم شنو شريت وشنو وجدت. وبالنسبة للدراري ديال لندن، انا قلت لكم فين، يعني اللي قريبه كريكلوود راه كاين الباص، كاين ال underground، تمشي وتاخذ داكشي اللي خصك، كلشي كاين عنده. كبيدات، خديت زيتون حمار، طون، هادشي باش ندير سميت باباه ولا مشط انا راجين، مطيبيطات، هادي قرفه، حامض مسير. خديت بلاتي قال خديتها البارح، كررتها وغسلتها ودرتها في ال congélateur. يمكن غنطيبها اليوم باش غدا ما يجينيش كلشي دقه في هذوك الطيبات، غنقدهم اليوم. هادي العنقره باش ندير المغرفيه وشوية dessert. خذ هذاك الشيء رجعته بلاصتو. عرفتي شنو هو المهم؟ هو هذا البنات، الزعفران الحار. بدات انايا اليوم قلت غنحيد عليا شي حاجه، بغيت نطيب المروزي لان غدا جايين عندي الدراري، غادي ندير المروزيه، غندير التقليه، غندير قطبان. المهم غدا ندير كلشي باش ما يحسوش الدراري، حتى ولادي ما يحسوش راهم يعني، لان بصراحة ما كاين لا عيد لا والو هنايا، يدي بوحدي. قلت نحيد عليا شي حاجه. alors اليوم قلت غنطيب المروزيه. نرجع معكم نوريكم شنو هنايا كاينه. في الطرفه كركوبات كبيرة ديال الثومه مطحونه، هذه مروزيه ديال اللحم جاتني من المغرب، سكينجبير والزعفران عرق، غنديرهم كاملين. جيت اختي الزعفران الحر درتو مع ميها، هانتوما شوفوا ها ماما. وغنبدا نماريني الحمال ديالنا وعاد غنزيدو الزيت، عندنا زيت رومي وزيت البلديه. الله يشافي ليا الميمه ديالي مسكينه، بصراحة ما كاينش شي وحده كطيب بحال الميمه ديالي، الله يشافيها. البنات دعيو معاها مسكينه بشي صراحة هي في الفراش، لان ماشي ماما، جداتي هي الام ديالي، بصراحة هذيك هي الام ديالي انا، الله يخليها ليا يا ربي ويشافيها يا ربي. هانتوما كبيدات غنمارينيوهم بحال هكا وحيده وحيده ونكملوا. هما كبيدات غنخليهم واحد السويعه المكانة ونرجع عاد ندير عليهم الزيت ونديرهم يتقلاو. ما غنديرش الملحة دابا حتى يقربوا يطيبوا، لان الملحة ما كتخليش اللحمة طيب بالزربه. ما شاء الله، واحد ريحه عاطيه البنات. انا مصدقه العرس بليله المغوزيه كيديروا نفس الخندره هي الاولى، كلشي دايرة غدا. دابا غنزيدو زيت العود وزيت البلدية بجوج وغنشعلو عليهم بعد فهاد الساعه. القطيبات ديالي خمرتهم ها هما، لا بقات ليا شي بقيتها غندير كرشه. دابا بغيت نعجن شوية البطبوط، شوية الفلفله والدنجال باش ندير العلوك. ايوا هو هذا كبيدات، الله على رويحه. والبطيبيط ديالي ديال القمح انا كنصاوب فيه، انا عجنته، ايوا قولوا ما حادكاش. اذا دابا كنصاوب هاد الزعيليك هذا وحتى لهنايا غطيه بالبطيبيطات ديالي. المهم الكبيدات، كيف ما شفتوا تقريبا وجدت كلشي، بقات لي غير التقليه. يمكن ما بقاش لي الحال لحقاش بصح سخفت. غدا ان شاء الله ونكملها. كنقول لكم البنات عواشر مباركة بالصحة والعافية وطول العمر وباش ما تمنيتو ان شاء الله. واخا يعني راه كي غنقول لكم بصح ما كاين لا عيد لا والو، juste انك يعني خديت شوية كبده وداك الشحمه بولفاف ها هي جبتها من congélateur، تبقى ليا كرشه بوحدها. هذا القطيبات حتى هما رقدتهم. سميتو بابا المروزيات هي كنطيب فيها، لان غدا غيجيو عندي الدراري هنايا للدار، غادي غندوزو غدا مجموعين وغندوزو داكشي قسم الله مجموعين. بصراحة كيف ما قالوا بناتي توحشنا ديك ديال الفاخر، 10 دراهم بصله بصله تبن الفاخر، الرحبه ديال الحواله، بزاف د الحوايج. ولكن الحمد لله. عندي لكم واحد الطلب جات على خاطركم، الله يرحم لكم الوالدين، دعيو مع الميمه ديالي بالشفاء، لان بصح مسكينه مريضه وطريحه الفراش. دعيو معاها بالشفاء يا ربي. وهاد العواشر وهاد النهار كبير عند سيدي ربي. انا عارفه بلي غدا نتوما ما عندكمش العيد، غدا عاد ليلة العيد حتى الخميس ان شاء الله، mais حنا معيدين غدا والجاليه المغربية كاملة كنقول لكم عيد مبارك سعيد بالصحة والعافية وطول العمر. كنبغيكم، كنموت عليكم. الدعاء بالفرج ما خسرتي حتى شي حاجه، كلمة زوينة ما خسرتي فيها والو. والاهم من هذا الشيء كامل البنات، الله يرحم لكم والدين، دعيو لي مع الميمه ديالي الله يشافيها ليا يا ربي والله يخليها ليا ويخلي لكم امهاتكم كاملين، وتعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا. الحمد لله، فرحتي كملات وشملي تجمع، يعني واخا بعيدة على الخوت، بعيدة على الحباب، بعيدة على الميمه، بعيدة على بزاف ديال الحوايج، ماشي مشكل. ربي ان شاء الله غادي يفرجها، غادي يفرجها. تقادات لي الهضرة ما عرفتش غادي نقول، ولكن لا اله الا محمد رسول الله، هذه هي خير الكلام. شكرا لكم بزاف البنات، السلام عليكم. تسناو غدا ان شاء الله كيفاش غيدوزو عندنا الاجواء ديال العيد. انا بلا حولي، بلا قرون، بلا دمايات، بلا غتكراط، بلا سياق، بلا غسيل الكرشه، بلا حتى شي حاجه، ولكن ان شاء الله الا ماشي هذا العام، العام الجاي علاش لا. تحية لكم البنات، عيد مبارك سعيد بالصحة والعافية وطول العمر وباش ما تمنتوا ان شاء الله. كنموت عليكم، تحية لكم.